السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نكملوا ال cours ديالنا فيما يخص الناس ديال l'informatique، فيما يخص ال chapitre ديال l'algorithme على القناة ديالنا في يوتيوب Exo Maroc. وصلنا l'instruction de base. L'instruction de base مهمين بزاف باش اننا نديرو عمليات ال traitement. Alors اللي ما شافش الحصص الفايتين يمشي يشوفهم باش يفهم exactement فين واصلين. الحصة الفايته شفنا la partie ديال la déclaration، شفنا فيها جوج انواع، les constantes و les variables، وقلنا كاين بزاف الانواع، من بعد غادي نشوفوهم لان كيسبقوهم دروس خاصنا نكونوا ضابطينهم. Alors شفنا les constantes، شفنا les variables، التعريف ديالهم. دابا غادي نشوفوا كيفاش ان l'utilisateur ديالنا، يعني المستخدم ديالنا، كيفاش اننا ن afficher يو لواحد ال message، يطلع له في l'écran واحد ال message، وكيفاش اننا نطلبوا منه يدخل واحد المعلومة ويدخلها بال clavier. يعني عندنا جوج انواع، عندنا ما يسمى ب l'écran وما يسمى بال clavier، صافي؟ ال clavier و l'écran، صافي؟ ال clavier وهو غادي نطلبوا منه، نبداو ب l'écran. نبداو ب l'écran. عندنا ها هي l'écran ديالنا، ديال ال PC ديالنا، هذه هي l'écran. انا exemple بغيت l'utilisateur ديالي afficher له كلمة bonjour، طلع له bonjour هنايا ولا اي حاجه، صافي؟ كنجي انا نكتب له écrire، écrire، وكنجي كندير له لهنايا هاد جوج شرطات. جوج شرطات كيعني ان اي حاجة مكتوبة هنا حطها لي انا في l'écran. اجي يكتب له bonjour. هذا هو النوع الاول ديال l'écran. Donc هنايا bonjour، c'est bien. جيت هنا كتبت له 5، غادي afficher لي 5. واخا نكون exemple déclarer يت exemple هنايا P de i، ها هي P de i exemple شحال كتساوي؟ 3.14، صافي؟ عندنا P de i كتساوي 3، وجيتي لهنا وكتبتي له P de i. Alors اشنو غادي afficher لك هنايا؟ سؤال مطروح، واش afficher لك P de i ولا النتيجة ديالو؟ بل غادي afficher لك P de i. بغيت انا فوقاش afficher لنا النتيجة ديال P de i ديال 3.14 اللي شفناها في الحصة الفايته، باش اننا هي P، باش اننا نحسبوا la surface ديال un disque. Alors بغيت انا afficher لنا P de i، ما كنديرش هاد جوج شرطات، c'est simplement. Donc نمحيو هادشي، كنكتب غير P de i، écrire P de i. غادي afficher لنا هنا، يمشي يقلب عليها شحال كتساوي هاد P de i. غادي يشوف déjà déclarer ينا بها، غادي يقول كتساوي 3.14، غادي afficher 3.14، مزيان. بغيت انا afficher لي bonjour و 3.14 بجوجهم في خطره وحده، كنجي عندي انني كنجي جوج شرطات هكا وكنكتب bonjour jour، وكندير جوج شرطات وكندير واحد الفاصلة هنايا، ياك؟ وكنكتب P de i. الا شتي ان P de i ما فيهاش هاد الفاصلات اللي درناهم هنا الفوق، ما فيهاش. Donc هاد P de i غتعطينا النتيجه، غادي يعطينا 3.14 و bonjour غيكتبها، ولكن يكتبها في سطر واحد، يكتب bonjour 3.14. C'est bien، c'est bien. يعني نقدر انني نكتب écrire جوج مرات. Donc هادي كتلخص لينا بحال exemple écrire جوج مرات، صافي؟ باش نكتب écrire وراها écrire P de i. Donc هاد الفاصلة يعني écrire، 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 et cetera. كيما كنشوفو هنايا le syntaxe ديالنا، اما كنكتبو écrire وكنحطو ال message ديالنا. هذا ما كيصدعش l'ordinateur راسو معاه، داكشي اللي عندك ما بين هاد جوج شرطات كيحطهم لك. عندك message، كيكتب لك message هنا، اي message بغيتيه كيكتبو لك هنا. حنا كنحتاجو هذا باش نكتبو l'algorithme ديالنا، صافي؟ باش الا بغينا نقولو l'utilisateur دخلنا، بغينا حنا نشوفو multiples ديال deux nombres، خاصنا نقولو له donner le nombre، le premier nombre et la deuxième nombre، ولا donner deux nombres. خاصني نعطيه هذا ال message باش يعرف واش يدخلهم، باش عادي يدير الضرب، فهمتوا؟ Exemple هانتوما كما كنشوفوا، قلنا ال message ها هو، ثم كان عندنا هنايا ال message وفاصله وال variable. هنا كيحط لك النتيجة ديال ال variable. بحال كتبتي له P de i هنايا، اشنو غادي يحط لك هنايا؟ P de i، غادي يحط لك النتيجة ديال P de i هي 3.14. ولكن اذا حطيت له P de i بلاصة ال message، غادي يكتب لك P de i، صافي؟ هذا بالنسبه l'écran، مزيان. غنمشيو دابا لل clavier. دابا l'utilisateur عنده ال clavier ديالو، ها هو ال clavier ديالو. حنا بغينا يدخل بعض المعلومات، مزيان. اشنو غادي نكتبوا له؟ غنكتبوا له lire، غنكتبوا له lire، lire exemple a. Alors هاد a déjà بعدا م déclarer ين بها exemple في les constantes و les variables، صافي؟ ولا نقولوا حنا R، le rayon R، صافي؟ Lire R، اشكون هي هاد lire R؟ Lire R يعني كنقولوا. L'utilisateur ديالنا خاصك تدخلنا R عاد نمشيو للمرحلة الاخرى. ما دخلتيناش R، ما غاديش نمشيو للمرحلة الاخرى، صافي. يعني هو شنو كيبان له في l'écran؟ كتبان له واحد الشريطه هنا كت signaler، كيتسنى l'ordinateur ديالنا، ال système ديالنا كيتسنى يدخل له R. هاد R c'est un réel، يعني يقدر يكون، يعني يدخلنا R، يقدر يدخل 5.6، يدخل لي با، صافي. عيش هو ال clavier exemple يدخل 5.6. قبل ما كيدخل 5.6، شنو كيوقع بعدا؟ L'ordinateur اش كيدير؟ L'ordinateur ديالنا كيصايب واحد la case، ديك la case mémoire. شكون هادي؟ هادي راه déjà déclar ينا بها، هي la déclaration ديال R. قلنا حيت كنديرو variable R réel، كيمشي لل mémoire ديالنا، كيصايب لنا واحد la case mémoire اللي كيسميها لنا R، هي l'adresse ديالها R، سميتها R، و type ديالها، النوع ديالها، صافي، النوع ديالها واش réel كذا، باش نعرفوا الحجم ديال هذا كيكون م déclaré. اشنو كيدير l'ordinateur؟ حيت كتكتب له lire R، كيجي كيوجد لينا هاد ال case هذا وكيتسنى اننا ندخلو الرقم ديالنا، صافي. جينا هنا دخلنا 5.6، كيجي l'utilisateur كيجي ديك الطن كيحط لنا 5.6. يعني هنايا هاد la case ديال R ولات القيمة ديالها 5.6، يعني R ديالنا، le rayon ديالنا، ولا القيمة ديالو 6، ولا عنده واحد la valeur. في الاول ما كانش عنده valeur، كانت case خاويه. هنايا بهاد lire R دخلنا له واحد ال valeur، c'est bien. نقدروا انه في الكتابة ان نكتبوا lire R، نكتبوا lire A exemple، lire A et B et C exemple، صافي. يعني l'utilisateur ديالنا كيدير شرطه، كندخلو A، داكشي كيكون مرتب. Donc الرقم الاول اللي دخلتي راه A، الرقم الجوج عاوتاني حيت كتدخل A كيتسناك تدخل رقم جوج. دخلتي 5، دخلتي exemple 2، راه كتدخل A. دخلتي عاوتاني وراها، ورا 2 دخلتي 3، راه كتدخل B. دخلتي C، دخلتي لها 7، راه كتدخل 7. يعني كيكون داكشي مرتب، صافي. يعني 2 كتدخل ديك la case mémoire اللي كنا م déclar ين بها بالنسبة ل A وبالنسبة ل B، حيت كنكونوا بعدا م déclar ين، صافي، مزيان. Donc كما كنشوفوا هنايا انه ال syntaxe ديالو هو exactement lire A et B، اما كنكتبوها هكا A شرطه B شرطه C، وهذه هي احسن كتابه، او اننا نفرقوها، يعني lire A وتحتها lire B، lire C، lire. Donc هنايا exactement كتكون طويله، ولكن هذه هي الكتابة الصحيحه، مزيان. Alors غنمحيو هادشي. دابا فهمنا lire، écrire، لان مهمين بزاف. Lire باش اننا afficher واحد المعلومة l'utilisateur ديالنا، écrire عفوا باش ن afficher واحد المعلومة l'utilisateur ديالنا يشوف اشنو يعني نعطيو واحد ال message، بينما lire هو باش يدخل لينا المعلومة اللي بغينا exactement. Alors غنشوفوا دابا l'affectation. ركز معايا، l'affectation هو كنرمزو له بهذا السهم هذا. هاد الرموز اللي كنديرو دابا هنايا، هادو رموز ديال algorithme. دابا exemple هاد l'affectation في ال langage C، في ال programme ديال langage C، ما كنرمزولوش بسهم، بل كنرمزولو ب égal، كتساوي. وفي ال langage C تساوي، باش كنرمزو لها في ال langage C تساوي؟ L'algorithme تساوي كنرمزو لها تساوي، ولكن في ال langage C تساوي كنرمزو لها بجوج تساويات. هذه بالنسبة لل langage C، هذه كت équivaler لنا السهم، وهذه كت équivaler لنا تساوي. هادو بالنسبة ل l'algorithme وهادو بالنسبة ل langage C. ركزوا مزيان، هاد الرموز اللي كنخدموا بهم هنايا بالنسبة ل l'algorithme ماشي langage C، حيت يعطيك التمرين يقول لك خدم لي واحد ال problème حلو باستخدام algorithme، كدير له رموز ديال l'algorithme، ما ديرلوش الرموز ديال langage C، c'est simplement، صافي، مزيان. Alors نمحيو، ونفس العكس حتى يقولك باستخدام langage C، ما ديرلوش الرموز ديال l'algorithme، ما تخلطش. Donc كل حاجة حطها بلاصتها، c'est simplement. Alors حيت كنمشيو l'affectation، l'affectation هو exactement كيكون عندي هاد la case mémoire خاويه، كنجي نعمرها، ولا كتكون عامرة وكنعاود نبدل فيها التعميره، c'est simplement. يعني انايا l'affectation هي واحد، donc حنا كنكون déjà déclaré exemple C او R. Donc هاد C هادي كنكون م déclaré، ها هي، صافي، درنا لها déclaration، سميناها C، ياك؟ عطينا النوع ديالها هي انها réel، مزيان. ها هي، حيت كندير انا C وكندخل ليها 5، اشنو كيدير؟ كيدير 5 كتدخل ل C، كتدخل 5 هنا، مزيان. المرحلة اللي وراها exemple انا هاد ال C هذا غادي نعاود ندخل ليها 8، اشنو كيوقع لهاد ال5 هادي؟ بحال الا case خاويه، كتجي 8 كتدخل بلاصة 5، كتولي عندنا 8. يعني ديك 5 فين مشات؟ كت annula، كتحيد. صافي، عقلوا على هذه مزيان. الا كانت خاوية راه كتعمر بديك النتيجة بغينا نعمروها. كانت exactement عامرة déjà، كان نبدلوها بالنتيجة اللي اخر نتيجة درنا لها l'affectation. يعني كيكون عندنا واحد la variable اللي déjà م déclarée، كما قلنا عندنا case مقاده زوينة et cetera، كندخلوا لها ال valeur ديالنا ولا l'expression ديالنا. مزيان، donc نمحيو نشوفوا بعض الاشياء باش ما تغلطوش. الا جينا A exemple، ها نتوما A دخلنا لها 5 et جيت عاوتاني B دخلت ليها 3، c'est bien. وجيت انا A اشنو دير؟ يمكن ليا ندخل ليها B، يعني B نقول لها دخلي في A. اشنو غادي تعطينا هنايا؟ غتعطينا ان A القيمة ديالها، القيمة ديال A اللي كاينه A هي اللي كاينه في B. كنمشي B، شحال كاينه؟ كاينه 3، يعني A تلقاها 3. صافي، c'est très bien. نشوفوا exemple اخر عاوتاني. الا كانت A exemple دخلت ليها 2، ركز معايا، وجيت انا ل B غادي نجي ندخل ليها A plus 1. صافي، مزيان. يعني ان B هنا في هذه الحاله، في هذه المرحلة هذه، راه B كتساوي لنا A plus 1. متفق معايا؟ يعني l'affectation راه بحالها بحال égal. ولكن الا جيت انا عاوتاني A، عندي الحق ان A ندخلها رقم اخر، ندخلها exemple 12. واش غتبقى l'égal exactement هي؟ واش غتبقى هنايا B كتساوي لنا A plus 1؟ لا، يعني ان تساوي راه ما كت équivaler ش هاد l'affectation. صافي، لان هاد l'affectation راه كان كتخلط ما بين تساوي، حيت كنوصلوا langage C، حيت كنقول langage C هاد السهم باش كنرمزوا له بتساوي، وتساوي ماشي ديال les maths، تساوي ديال l'affectation. عقلوا عليها. صافي، لان كاين الفرق كما شفنا هنايا. هنا oui B ساوتنا A، ولكن حيت دخلنا 15 هنايا 12، هنا راه 12 زائد 1 هي 13. B ما كتساويش 13، B راه كتساوي لنا 3. فهمتوا؟ يعني راه كاين الفرق ما بين تساوي وما بين égal et cetera. مزيان، قلنا exemple نزيدو باش نفهمو مزيان. الا كانت A دخلنا ليها 1 وجينا ل A، راه نقدروا ندخلوا ليها A نفسها ونزيدوا لها exemple 4. صافي، يعني في هذه الحالة هذه راه A تساوي لنا شحال؟ شحال داخل في A؟ ندخل ليها 1 زائد هذه هي 5. فهمتوا؟ واخا يكون A A كندخلوا لها، ماشي مشكل. هادو هما les opérations اللي كنقدروا نديرو بالنسبة l'affectation. كاين بعض الاشياء اللي ما عندهاش معنى. donc الا جيت كتبت لك انا exemple A زائد 5 كتساوي لنا 2، هذه عندها معنى في les maths، في الرياضيات. اما حين نكتب لك A زائد 5 ون affecter ليها 2، ما عندهاش معنى، ليس لها معنى في l'informatique، لان ما كاينش شي case بهاد السمية هادي. عندنا حنا case سميتها A، ما نقول A plus 5 ولا 5 A ندخل ليها exemple 3، ولا انه A au carré ندخل ليها 8، وحنا م déclarer ين السمية ديال la case A و A و A، وتجي تكتب هادشي، c'est impossible. هادشي في الرياضيات، هادي كتساوي هادي ممكن، هادي كتساوي ممكن في الرياضيات، بينما في l'affectation ما يمكنش، tout simplement. ركزوا في هاد le point هادو اللي شرحنا دابا. نكملوا دابا، شفنا écrire، lire l'affectation. شوفوا دابا les opérateurs اللي عندنا، يعني الرموز اللي غنخدموا بهم فاش؟ في l'algorithme بين قوسين. alors عندنا ال plus كيبقى plus، يعني حيت نكتب 5 زائد 6 راه plus هو plus، الناقص هو الناقص. الضرب هنا، الضرب كنرمزو له ب étoile، صافي، في l'informatique ب étoile. هنا القسمة كنرمزو لها بالشرط، هذه قسمه الا بغينا A مقسومة على B. هنا division وهو، donc نجي نشرحو هذه. الا جينا exemple بحال الا قلنا نقولوا 11 مقسومة على 2، 11 مقسومة على 2 هي 10، ياك؟ 10 من 10 عاوتاني 5، 5 في 2 10، 10 ناقص هذا هو 1. مزيان، حنا ما كنهضروش من بعد الفاصلة. alors حيت كنجي انا نكتب 11 div 2، اشنو كنكتبو هنا؟ كنكتبو division entier. شكون هو division entier؟ هو هذا، هو 5. يعني القسمة شحال ساوات لنا؟ ساوات لنا 5. صافي، يعني ان هذه غتساوي لنا 5. اما حيت نحط 11 mod 2. هذا هو الباقي، le reste، الباقي ديال القسمة ديالنا entier هي واحد، هي واحد. صافي، مازال كنحتاجوهم هادو بزاف، لان غادي نصادفوا بعض les problèmes اللي كيكونوا رياضيين، اللي كنحتاجو exemple division الباقي et cetera et cetera et cetera. C'est simplement هادو. بالنسبة لل inférieur، هنايا inférieur ou égal، inférieur ou égal ما كنرمزولهاش بحال هكا، بل كنرمزو لها هكا، inférieur ou égal اصغر او تساوي. Supérieur، strictement supérieur كتكون هكا. Supérieur ou égal كتكون نفس الحاجه، supérieur ou égal هكا الرمز ديالها. مزيان. La différence، différence هو كتخالف، تخالف، كنرمزو لها بهذا الرمز هذا، تخالف، différence، يعني différence هي différence. صافي، c'est très bien. Donc هادشي فيما يخص الرموز ديالنا. وكاين عندنا logique، ال logique ديالنا et ou et. Et يعني كنحتاجوها في بعض les problèmes. يعني exemple، نقولوا اننا عندنا واحد الملعب ديال كرة القدم، كاين شروط باش تدخل داك الملعب. من بين هاد الشروط تدخل هذا الملعب هو انك تكون رشيد وتخلص ticket. يعني جوج حوايج، يعني ان يكون l'âge ديالك، شي âge ديالك اكبر من 18، قطعا من 18 عام. Et خاص، يعني جوج شروط خاصهم يتطبقوا، et تخلص 200 درهم exemple الدخله. خاصك جوج حوايج، خاصك تخلص، يكون l'âge ديالك كبر من 18، و يعني الشروط خاصهم يكونوا مطبقين. هادشي كنخدموه exactement في les problèmes. عندنا ou يعني وحده فيهم تكون صحيحه. صافي، يعني exemple، انا باغي نمشي في اي car، بغيت نركب في واحد ال car. داك ال car عنده واحد الشروط باش تركب في داك ال car، هو انك تخلص، ولكن الا كان عمر قل من 4 سنين ما كتخلصش. يعني اش؟ يعني الا كان l'âge ديالك قل من 4 سنين، اصغر من 4 سنين، او كتخلص 100 درهم باش تسافر من مدينة لمدينة exemple. صافي، alors الا عندك 100 درهم راه كتدخل، كان عمرك قل من 4 سنين راه كتدخل. صافي، مزيان. يعني غير شرط واحد يكون في هادو راه غادي تدخل، غادي تركب ال car exactement، تسافر. Exemple هذا باش نفهم. عندك non، هذا هو l'inverse ديال la valeur d'expression ديال booléen، يعني ديال ديك vrai et faux. صافي، حيت نكتبو A راه vrai، A هي vrai، فان non A راه زعما كنعنيو ان مبقاش A vrai، ولات A faux. صافي، fausse. مزيان، هنايا vrai وهنايا fausse، c'est bien. Alors donc هذا فيما يخص les opérateurs. مزيان، اجي دابا فهمنا مزيان هادشي، قلنا فهمنا الكل. اجي نديرو la première exemple، نكملو على l'exemple اللي درنا المرة الفايته. وصلنا لهاد la partie هادي، قلنا اننا نصايبو واحد l'algorithme اللي كيحسب لنا surface du disque. مزيان، كتبنا algorithme، قلنا كنحطو واحد الاسم، ضروري نحطو واحد الاسم باش حيت كنقلبو عليه كنلقاوه. مزيان، اسم ديال l'algorithme، donc كتسميه، من الاحسن يكون عنده واحد العلاقة ما بين le problème ديالك. حنا سمينا surface du disque exactement. Alors هنا كنديرو la partie de déclaration. اشنو كنحتاجو في ال surface du disque؟ والو، كنحتاجو le rayon R. واش كنحتاجو اخر؟ كنحتاجو P، لان ال surface ديالنا كيساوي لنا P في R au carré، يعني R في R. صافي، اشنو كنحتاجو نديكلاري؟ نديكلاريو le rayon، غنديكلاريو constante اللي ما كيتغيرش، وغنديكلاريو C وهو la surface اللي بغينا نلقاو. يعني ثلاثة د الحوايج خاصهم يكونوا مديكلاريين. الا جينا شفنا C و R راه déjà ديكلارينهم، C و c'est un réel، بينما P راه constante، راه ديكلارينا وعطينا النتيجة ديالها، وقلنا ان في l'informatique كنرمزو P de i، ما كنرمزوهاش P. صافي، مزيان، نمحيو هادشي ونكمل. هنايا دابا هنا فين كيوقع ال traitement. دابا انا اول حاجة كنفكر فيها كي اشنو ال message اللي نعطي l'utilisateur ديالي من الاول، اشنو المعلومات اللي خاصني يدخل. حاجة وحده، خاصو يدخل لي انا غير le rayon شحال كيساوي. هذا هو المجهول، هو R. R هو اللي ما عنديش انا. صافي، يعني انا خاصني R. اشنو غادي نكتب له؟ غنكتب له écrire، écrire، نعطيه واحد ال message باش يفهم انه يدخل لي le rayon. غنقول له écrire وندير له هكا جوج شرط، تعطيه هذا ال message هذا، قول له donner. Le rayon, اعطيني le rayon de un disque. مزيان, c'est très bien. هو في l'écran هاد ال message غيطلع له, ولكن حنا يطلع له صافي. حنا بغيناه انه من بعد ما يطلع له ال message تكون ديك الشريطه كت signaler باش يدخل le rayon. نطلبوا منه يدخل بال clavier, خاصو يدخل. شكون اللي كيدخل؟ هو lire. C'est très bien. نكتبوا lire, هانتوما lire, وكنجي نكتب له اشنو بغا يدخل لينا. بغا يدخل لنا R اللي déjà déclarer نا بها R, حيت نكتبوا lire R كتبان لنا الشرطه كت signaler هاد, يعني هاد المرحلة اللي تحت ما غاديش يديرو حتى اش؟ حتى يدخل لي R. مزيان, جا l'utilisateur دخلنا R, دخلنا جوج exemple ودار entrée. كتمشي لمرحلة اخرى. حنا خاصنا العملية traitement اللي غادي يوقع. اشنو غادي يوقع؟ غادي حنا بغينا S, حنا بغينا ال surface. غادي يكون هاد S غادي ندخلو له, نديرو له واحد ال affectation. لاش ندخلو له هاد العملية هادي؟ يعني ندخلو له P de i, ضرب الضرب باش كنرمزو له ب étoile. P de i راه déjà عندنا النتيجة ديالها, م déclarer ين بالنتيجة ديالها. مزيان, fois اش؟ fois R. Déjà دخل لينا راه بحال هنايا, حيت درنا ليه ودخل لينا جوج, بحال قلنا ان R كتساوي جوج في هاد القيمه. صافي, بحال R صافي ولا جوج عندها قيمة R, وكنديرو étoile اخرى R, يعني جوج R ات. صافي, مزيان. دابا عندنا S, صافي, هو حسبنا ال surface, ولكن خصني نخرج له النتيجه. Donc راه ممكن انني نكتب له écrire ونحط له S, ولكن هادشي باس لا تحط له الطاق النتيجه. لا, كتب له واحد الجملة مقاده باش يكون ال problème ديالك مقاد. يعني اجي نكتب له واحد الجمله, نكتب له écrire. ضروري نعطي واحد ال message, نقول له انه la surface est. مزيان, هنا شنو غادي يدير؟ غادي afficher له la surface est. هاد ال message écrire يعني afficher له هاد ال message la surface est اش؟ ماشي تكتب له est S هكا. الا كتبتي له est S غادي يخرج له هذا ال message. حنا لا, بغينا النتيجة S, بغينا اشنو وسط S, هاد العملية اللي وقعت لوسطها. صافي, يعني حتى دير جوج في هذا في هذا, ديك 12 فاصلة كذا ولا شحال خاصها تخرج لينا هنا رقم 12. اشنو كنديرو؟ Est, كندير جوج شرطات وكندير فاصلة هنايا وندير S, باش هنايا كما كتشوف هاد S ما فيهاش هاد الفواصل, يعني دي خرج لي غادي يقلب لي على S القيمة ديالها قبل منها. يقول لك S اشنو دخل فيها؟ دخل فيها هذا وهذا وهذا. Donc غادي يحسب هادشي, غادي يخرج لينا القيمة ديال S. صافي, مزيان. وما نساوش دائما نكتبوا fin ديال ال problème ديالنا. Alors نتمنى انكم فهمتوا هاد الحصة هادي, سهلة بزاف. نديرو واحد exemple اخر. الا بغينا نديرو واحد la somme, مجموع نتاع, ها هي, غنجيو نكتبو somme. الاسم ديال l'algorithme هو somme, مجموع ديال اش؟ نكتبو deux ولا trois ولا اللي بغيتو. نقولو trois, la somme de trois entiers. مزيان, بغيت نصايب انا واحد l'algorithme كيحسب لي المجموع ديال ثلاثة الاعداد اللي entiers. مزيان, في المجموع واش نحتاجو شي constante؟ ما نحتاجوش, donc ما عندناش هنايا. مزيان, les variables اللي عندنا هما دوك ثلاثة الاعداد, لانه غادي يدخل ليا l'utilisateur ديالي ثلاثة الاعداد. Donc ثلاثة الاعداد غندخلوهم, donc انا نسميهم A ونسميهم B ونسميهم C. ندير deux نقاط ونكتب انهم entiers. مزيان, من بعد ما déclarer ت بهم غادي نجي écrire, غنقول له هنايا exemple donner les trois nombres بحال هكا, donner trois nombres. هذا message تقدر دير اي message. كاين اللي يكتب donner trois nombres, كاين اللي يكتب donner les valeurs de A et B و C, صافي, et cetera. تقدر تكتب اللي بغيتي, يعني واحد ال message اللي يفهمو l'utilisateur ديالنا. Donner trois nombres. حنايا غادي نعطيوه les nombres هنايا, ها هي nombre A. Donc نقدر نكتب lire A, lire B, lire C, ولكن لا, من الاحسن نكتب lire A وندير شرطه هنايا وندير B, ندير شرطه وندير C. صافي, مزيان. دابا صافي, ها هو كيطلب من l'utilisateur يدخل له A و B و C. مزيان. Alors هو دخلنا utilisateur A و B و C، اشنو كنديرو؟ La somme. هنايا ال somme نسميها انا CM. ال somme خاصنا ندخلوها، ولكن ال somme خاصها تكون déclarée. كنشوف انني ما ديكلاريتهاش هنا، خاصني نزيد نديكلاريها. هاد ال déclaration ديالها واش تكون entier؟ غير exactement تكون entier. علاش؟ لان هاد A و B و C c'est un entier، ولا جمعتيهم غادي يعطيو entier، يعني واحد الارقام اللي ما فيهمش فاصلة وجمعتيهم يعطوك ارقام ما فيهمش الفاصله، صافي. يعني هنايا تكون عندنا somme، نديرو جوج نقاط، نزيدو هنايا واحد ال somme، صافي مزيان. غنجيو هنايا A وهنايا ال somme، c'est très bien. هاد la somme هادي سميتها انا somme. Donc هنايا شنو غادي يدخل لينا؟ يدخل لينا A زائد B زائد C. A زائد B زائد افيكتيها في ال somme. حنا خاصنا نخرجوا له ال message، غنقولوا له écrire la somme est، ونديرو شرطه هكا، هذا هو est somme. فهمتوا؟ دابا الا كتبت هذه، ماشي هذه خرجنا كلمة somme، بل هذه خرجنا النتيجة اللي دخلناها في ال somme، يعني هذه يقول A زائد B زائد C، داكشي دخل هذه خرجوا تما، c'est très bien. وكتبوا fin في الثاني. L'algorithme ديالنا هو هذا، هو هذا احسن كتابه ديال هذا l'algorithme من هذا النوع هذا. كنقدروا نكتبوا كتابه اخرى، نكتب انا écrire، نكتب le prof écrire donner le premier nombre، غادي يكتب لنا lire A، وعاوتاني écrire donner le deuxième nombre ونكتبوا وراه lire B، donner la troisième nombre ونكتبوا lire C، صافي، وعاد نديرو la somme وعاد نديرو écriture. Donc هذا طويل بزاف. يعني هنايا كهذا هي كما كنا كنقولوا في l'algorithme، راه كاين غادي نلقاو بزاف د الحلول، بزاف د الكتابات الحلول، ولكن حنا كنختاروا الاحسن والافضل، صافي. هذا فيما يتعلق l'efficacité، l'efficace يعني الكفاءه، والكفاءة كتعلق بجوج حوايج: بالزمن، يعني المدة الزمنية كيستغرق ال PC ديالنا باش انه يشغل الجهاز ديالنا، وثاني حاجة شحال l'espace اللي كياخذ في ال mémoire ديالنا، يعني espace الا كانت كبيرة et cetera et cetera. Donc من الاحسن هي هذه، وهذه الجهد، حتى الجهد. دابا الا قال لك exemple دخل ليا المجموع ديال 100 nombres، 100 nombres، صافي. Donc هنايا الا جيت كتبتي له écrire nombre premier lire A، écrire donner nombre 2 lire B، écrire lire écrire lire écrire lire، donc غادي يكون بزاف. Donc هادشي اللي غادي نشوفو في الحصص الجايين، اللي غادي نشوفو بعض الاشياء اللي كتبسط لينا l'algorithme، وهي les boucles. Donc هادشي نشوفوه من بعد. المهم انكم تفهموا هاد la partie هادي مزيان. Alors هادشي اللي كاين في هاد الحصة هادي، نتمنى لكم حظ موفق في الدراسة ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في التكملة ديال ال cours بالنسبة ل l'algorithme.